شوالا شوالا راهم معانا. شو قلت؟ حريرة كاع ما تغابنك السنة. قالها على غفلة هذه والله، لا قالها على غفلة. خاطي كاع حقوها. حبابنا السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ صحة غاية. les mixeurs بزاف خلطوا عليا. les couleurs. هيا وراكم وراكم وراكم. هيا هذه تاع غفلة هذه. ماما مازال الحال غير دروك عرس فات علينا منا. هذه تاع غفلة. cortège غير دروك cortège فات. هذه تاع غفلة مدام. وراكي وراكي وراكي، قولي لي وراكي يا مدام. توحشناكم، كي راكم دايرين؟ صحة غاية، toujours. لاباس عليكم. يا درا صحاب هادو اللي عمروها، يا درا قول لي اللي الرشقة كي دايرة في الطابلة. يا ها نعاودها لك خضرة. يا درا يا درا هذه. سليمة. اش راهم دايرين بيها؟ مرحبا بكم عندنا ولا مرحبا بيا عندكم. كاع كيف كيف. هيا اللي طلعوا الولا يبارطاجونا ال live. هيا. هيا عاونونا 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 باش نبداوكم. إيه. كاين جديد بزاف. بارطاجو على بالك l'image تسقم يولوا يشوفوا غاية. هاجر ياسمين قالت لك السلام عليكم. السلام ورحمة الله. حياة بالغفور السلام ورحمة الله. مرحبا بكم. حياة بالغفور. هذه قراءة إزكين ليز. هذه تركيا. هذه تركيا. سلام ورحمة الله وبركاته. أم آدم مرحبا. طاهر المدير مرحبا بخويا. اليوم غادي تسهروا معنا، غادي تقعدوا معنا. قال لك سهرة متواصلة. هكا مليحة نديروه في ال retard يشوفوا في غرضهم وكل شيء. لا لا خويا مداري. ام ادم قولي لي شي ولا شي درتي في هذيك القدرة بالكسكاس؟ يا شي درتي فيها؟ شدات سير اليوم دارت ميني مخمل باين. frites omelette بالبيض. لا jus d'orange تاع تشينا. هاي هذه القرعة دخلوا فيها les couleurs الحمد لله. لا هذه القرعة هذه خليتها جبتها غير الحاجات. الحاجات هذوك يجوني مع الصباح وكاع يعرفوا رواحهم. اللي تسمعها تعرفها تقعد تضحك. ها جبت لكم les couleurs تاعكم. دخلوا les couleurs جدد. ها الوردي راهم جاو. شتي connexion مساكين. لا مساكين دوك الحاجات تاع الصباح دروك بغيت نجبدهم قليلة الزهر. ها الله غالب. شتي القرعة كمل لهم في الجديد تاعنا. دخل لهم في صوالحنا جدد جبنا حمزة. بسم الله. bon عاونونا غير partage باش connexion تسقم وصاي. هذا ما كان غير partage. هيا في les groupes صحاب مستغالين صحاب سيك صحاب وهران باريقو بالعباس كاع تاوانا تموشل تلمسان كاع. هيا وراكم عاونونا partager. الحمد لله اختي بارك الله فيك. ام مالك هداية بارك الله فيك. رانا غاية الحمد لله يا ربي. امينه قالت لك اللي غايبة على سلامتكم. الله يسلمك اختي بارك الله فيك. ام ريتا السلام عليكم خوتي راكم جايبينها الله يبارك ربي يحفظك بارك الله فيك. bon بدا لهم حبدا بهذا الجديد هنايا. bon madame صحاب ال doré صحاب les services ال doré كاع اللي يحوسوا على ال doré جبت لكم 3 pièces في ال nouveau. هذه جديدة تاع السنة. يا درا يا درا الطاوس هذه يسموها تاع الطاوس. جاية كي الطاوس عندك هنا عندك ال motif كي مخدوم عندك. يا من نجيب لك انا نقعد نستمتع فيها بعدا نجيبها لك ليك. ها السكريه تاعها عندك كي مخدومة عندك finition كي دايرة. معلم راكم موصيني déjà وجيت عندي وقلت لك غادي غدوه ان شاء الله تلقاها هنايا. هي اللي بضاعة جات يا درا السلعة عندك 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 عندك. نموت على الوردي. شو دخلني انا تحية الوردي. علامة علامة علامة. هبال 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 هبال. عندك ابراهيم تاع المغارف تاعها كي مخدومة كيف كيف porte-cuillères رشيم غير هو خويا. 3 pièces كيما هكا شحال دارت حمزة؟ madame bon 3 pièces غادي نقلشكم. ما كان لا 300 لا 320 لا 290 لا 270 260. مدام الحطه راهي عندك تبارك الله ما شاء الله عليك. ما عندي ما نقول. 260 260. ما عندي ما نقول. وحده يهدر وحده يهدر وحده وحده. bon كاين ثاني هذه la gamme كيما هكا. السلام عليكم. فيها المغرف التسقيه تاعها، فيها les louches، فيها ال plat في ال doré ثاني دخلتنا جديدة كيما هكا، فيها ال louche مثقبه، فيها la louche هذه مبلعه كيما هكا. المهم série جديدة كاع كيما هكا. هيا la gamme complète يديروا 35000 la pièce، 35000 pièce. فيها كاع les modèles، ما فيها هذه اللي يرفدوا بها سباغيتي، طلعي بها سباغيتي من القدرة. تاني toujours 35000. هذه gamme جديدة وفيها ال plat هكا. يا درا ترفدي الشامية تاعك كاع ما تغبنكش. ناس تيارت بارك الله فيكم. زعفت منكم تهضروا على كامل ولايات الغرب على تيارت والو. لا هذه كونك هانيه، 14 كاع ما نسوهمش. تيارت بارك الله فيك همزة الامل، كونك هانيه، كاع نجبدو عليكم وكاع نهضروا عليكم، حتى حد ما ننسوه. Bon، هذه la gamme كيما هكا راهي دير 35000، 35000 pièce، فيها الشوكه، فيها المغرف تقيا، فيها المغرف تاعها، 35000. وكاين تاني la gamme كيما هكا تاع المغارف تاعها، فيها المغارف تاع القهوة الصغار كاع هادو تاع قهوة كحلة ولا عفسه، وكاين هكا لي شوية كبار، وكاين ال garfo هكا تاع ال pâtisserie، فيها gamme كبيره. ابراهيم خويا كانوا. وفيها الفرشيطه، وفيها المغرف تاع الماكله، وفيها هكا les cuillères، كما نقولوا les couteaux à table، خدامه تاع الطابله تاني، تاع الحطه تاع ضياف، يجوك ضياف، حطه شابه. اللي عندهم la gamme dorée تجيهم. وما كانش مشكل، رانا هنايا نعاونوكم. بي ابراهيم تاني خويا غادي هنايا اللي يطيكش عليها la gamme complète. مازال ما قلنا لهمش prix complet كيما هكا. عليها ما كانش مشكل. شوفي مادام، عندك هنايا 50 mille، 50 كاين هنايا. ام ريتاج، ما نجموش نخرجوا برا. 50 mille. كاين هنا نكتب ربي، ومن بعد غادي نديروها HD ويطلع الفيديو شباب. يا درا. gamme شابه بزاف. بعد عاودوا الفيديو غادي تشوفوا à l'aise à l'aise. 50 mille، 50. وكاين هادو الصغار كيما هكا، فيهم deux motifs تاع المغارف والفرشيطه تاني تاعها، غادي نديروهم لكم 40، 40 mille. ومرحبا بك madame، madame. الناس مستغاليم قال لك رانا جايين انا والحاجة نشرو صوالح رمضان تاع مستغاليم. مرحبا بكم. جبنا لك 150 mille. بارك الله فيكم، ربي يحفظكم. بلادي، ربي يحفظكم. بارك الله فيك. انت وعنا تاع يا درا. سلعة فيها المغرف صغيرة، فيها المغرف كبيرة. سلعة تهضر وحدها. قالها صغيرة وكبيرة حمدة؟ لا، في زوج كيف كيف. اه، في زوج كيف كيف، فيها صغيرة فيها كبيرة. مالك عورتك تاني بالسلعة؟ راني نشوف غاية ندير نواضري. غادي ندير لك نواضرك، ارواحي منا ارواحي. 290 مادام، تدي la gamme complète 290، 290. فيها المغرف صغيرة. عملت 290 هذه واحد الحاجة مسكينة. اهلا حمدة ابراهيم، راكم منورين، بارك الله فيك، ربي يحفظك. المهم هذه gamme complète كيما هكا 290، 290، 290. Bon، وين نروحوا لهم حمده؟ وريت لهم la gamme الاخرى تاني تاعها حداها. واه شافوها. شافوها غاية في الغايه. نسيت لهم ال prix تاعها، قلشتهم. واه شافوها. Bon ابراهيم، غادي دروك نصدموا خويا في les mixeurs. غادي تصدم. راهم راه نصدموا. غادي نصدموا. نصدموا واه. على ابراهيم، راهم يشكو من ال mixeur، ها ال inox منا على اخر، ها ال plastique. Madame، ال inox direct، كيما يبغي قلبك كيما يبغي يجيبك. شوفي يجيبك شحال فيه وانا ندبر راسي. قدمك عندك نجيب لك، ما عندكش تجيبي صوالحك، عندك تجيبي حاجتك نيشان madame. Bon، دخلنا mixeur في الصايونه، هذا qualité صايونه déjà خدمناها العام اللي فات، الحمد لله يا رب. كاش يشكا وكاع داروا حريره، كاع داروا صوالحهم à l'aise. ابراهيم فيه deux vitesses، حاجة مجهده، حاجة puissance وكلشي. ماكش عارف فيه، ماكش عارف فيه ولا ماكش عارف شحال فيه؟ مجهد مجهد، 380 واط، 380. راك منين راه داير 290. لا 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 لا، ماشي 220، ما تخافوش، 220 mille madame، deux vitesses وال bras inox، ما تخميش كاع، راهي كاينه qualité. كاين في الموديل الزوج تاني غير كيما هكا كيف كيف و qualité غير هي deux vitesses. كاين اللي يبغي ينوع في les couleurs وكاع، يا صحاب ال noir، صحاب ال gris، وراكم وراكم، راه كاين الغوج وراه كاين هذا كيما تبغي. فيه deux modèles، هذا شباب، هذا غير تما. 220 mille madame. Toujours 220 الف inox complet. كاين طاجين سلاوي وطاجين تاع المطلوع باش نجي نشري؟ Bien sûr راه كاين، ما كاينش كاع مشكل، مرحبا بك، غير واحد وصاي، راه كاين كلشي، المطلوع وكاين، غير واحد. غير هو مدام. راه كاين الخير، راه كاين، مرحبا بكم. يا درا يا درا مطلوع، يا درا يا درا، قولي لي قولي لي قولي لي الحرير. مدام، نصحكم في وجه الله، ال mixeur تاعك كاين هذوك الصوالح هذوك الحامين، ما تدخليش ال bras تاعك تاع ال mixeur تمتم في الحامي، مساكين نضل غير نفهم فيهم، الله يحسن عاونكم. ما تدخليش ال mixeur direct في الحامي، قلعي القصبر تاعك، قلعي هذاك العظم تاعك. خليها تبرد وتميكسي حريره تاعها. لا، la gamme هادي عندنا غير في ال doré، ما عندناش في ال argent، كاين غير في ال doré هادي، بصح شابه بزاف، ما شاء الله شابه بزاف، ما طراطوهاش. قولوا تبون يحل علينا ان شاء الله، يا ربي يحل علينا ان شاء الله وتجو ان شاء الله، ماشي مشكلة كاع. Bon، المهم كاين هذا الموديل في ال grenat 220، وكاين هذا ثاني. Toujours 220. وعندنا هذا الموديل هكا في ال rose، حمده وريه لي. وراهم صاحب ال rose. يا درا ال mixeur تاعك جبتها لك. كاين ثاني هذا الموديل، شحال دار هذا الحاج؟ هذا ربي يبارك لكم، بارك الله فيك. امل امل. خليهم يشوفوا غاية فيه والبريسيه. سلام، واش راكم حمزة؟ ما تنساش ام ريهام تحب صوالحكم، بارك الله فيك ام ريهام. ربي يحفظك ومرحبا. راني عاونتكم بال partage، بارك الله فيك. والله لا راكم بزاف وكاع عزاز عنا، مرحبا بكم. ام ريحام شو تقول لها حمده؟ ربي يحفظك وربي يخليك وربي يسجي بنتك ان شاء الله، بربي تديك كاش معدل شباب في ال deuxième trimestre ان شاء الله بربي. بصح قلشيهم ديري لهم cadeau. شحال دار هذا؟ كاين هكا في ال rose، شاف فيه la couleur واحدة اخرى؟ فيه ثاني ال marron براهيم. فيه la couleur marron؟ فيه ال marron. حلي ال marron. غادي تشوفوا فيه غرتكم. ابراهيم عندك الزيت؟ جيب لنا الزيت. لا الزيت راه كاين عند عمي عمر en face لينا. زيت زيتون ولا زيت على القلي؟ الا زيت على القلي ساهل. وا ما كاش الزيت اليوم، كاع راحوا شراو الزيت. الزيت صاي غادي نحبسوه. كاين اللي يعشقوا ابراهيم في اي نقلوا بالدهان. يهضر ال marron، يهضر كاين اللي يبغي ال marron. عندنا في الباج هكا بال marron، beige بال marron، مخلط les boutons تاعه marron. حي عليا واحدة انا وعواريت. ايوا شحال دار هذا؟ والله تعجبوني، تنصح وتبيع. قالت لكم ربي يعاونكم، راح نجي عندكم كي نخلص. وين تخلصي ان شاء الله امل؟ مرحبا بك. عطينا la date تاع هي تاع 26 ولا تاع 16؟ تاع انتوما تاع تنصحوا كاع حنبو. وين جاي الحانوت حمده؟ Bon المحل تاعنا راه في سيك en face النادي شمال. مدام عيطي في ال numéro ورانا هنايا. شوف la salle des fêtes تاع روطانا وطلعي نيشان، عيط تلقاي حانوت غير تما، عيطي نقول لك راني اروح. مرحبا باختي، ما كاش كاع مشكل. ال numéro تاعنا 07 70 77 52 73. عيطي لنا اختي، ما كاش كاع مشكل، ولا عيط لنا خويا نجيبوك الى الحانوت. ال mixeur 160 حمده 160,000. فيه دا الموديل هكا في الباج وفيه في ال rose. هذا ليك مولات رفد لي الوردي، رفد لي. عندنا كيما هكا 160,000، وعندنا ثاني كيما هكا هذا الموديل ثاني 160,000، 160,000. 160 madame mixeur. مرحبا بك. وتبغي تاع 140 كاين 140 مدام، مرحبا بك. راه كاين mixeur السنة كاع تطبخ كاع الحريره كاع تميكسوها راهي هنا. ماشي غير الحريره، دير مايونيز تاعها. كاين اللي ما تبغيش في رمضان تشري مايونيز، دير مايونيز تاعها في دارها، دير صوالحها. هاو هاو مالك اخويا، ما نعرفش هاد الصوالح، نعرف غير ناكل. Dédicace الايمن، قالت لك dédicace الايمن. ايمن ربي يحفظها. ايمن الايمن ايمن ربي يحفظها. ابراهيم راه كاين ايمن خويا، راه كاين البانيناز هنايا. اروح قول ماما كتقلشك، اروح خبز الصباح ما تاكلهاش بارد. يا شميس تبغي تشوي روحي شوي des paninis Voilà هكا في رمضان تبغي دير شوية سكالوب، شوية لحم. تبين لك على les tacos في الدار ولا توحش هذيك ماكله تاع برا في رمضان. كيفاش كي دايرة هذيك 15 jours راهي كاينه قاضي ماضي. ولا ما ديري بزاف، ديري غير حريرتك وديري صوالحك هنا. Qualité شابه، سلعه شابه، ما تصدالك ما والو، حاجة شابه صايونه، صوالحهم شابين وصادقين. فيها 1000، عندك 1200 واط. اش 1200 بانيناز عليك غير تحمي مادام. كاين فر ال ovale، هادي ال ovale ولا كي دايرة ابراهيم؟ كاين ال ovale وكاين ال rectangle. كاين هادي ال ovale في ال blanc وكاين هادي ال noir madame. Noir شابه ثاني، عجبني couleur noir. يا قد نجم هنا دير deux parts، واحد من واحد من، راك فاهمني؟ قد دير الخبز تاعك، هذه ال part تاعك. وحده قالت لك لا انا تاع l'ANEM، والله ما عندنا تاريخ محدد، المهم تدخل نجي عندكم direct. المهم ما تقلعيش من لابي وصير واحد direct. مرحبا باختي، مرحبا بك، ما كاش كاع مشكل، غير نبغوا نضحكوا صاي. في اي مرحبا بك في اي وقت، ما كاش كاع مشكل، وجوهكم خير، ما كاش كاع مشكل. ولا عليهم رانا هنا نوقفوا معاكم، ما كاش كاع مشكل. ابراهيم تقول لي prix خويا تاع بانيناز، تاع البانيناز شحال راه داير؟ راه داير 400,000، 400,000 مدام. زيد لها وراكي طيبتي les tacos. وزيد لها شنو نزيد لها؟ 440. ايوا 440 mille madame. هني شقيق 440 440 mille وشابه ما تخافي منها ما والو، مريقله. بانيناز شباب، même تنجمي ديري فيه زوج تاع les tacos تاوعك كيما هكا، يجيك شباب وواسع هنايا. باش كاين موديل بعناه 200 mille شوية صغير، بصح هذا الموديل جاي كبير شوية واسع، ما يغابنكش كاع مدام. 440 mille. البيع تاعها لك صبر ربي. حبس شو تم، حبس هاك لقطات من الحياة، ها يسموها لقطات من الحياة يا les coupe-glaces. حوستوا عليه، حوستوا على هذا الموديل بزاف، شرشيتوا عليه، كان في قلبكم، راه كاين. شحال راه داير هذا؟ مرحبا بك مدام. شوفي تدي 6 غادي نديرهم لك 60000، 60000 تقام لك 10000 la pièce، 10000 الحبة، 6 ب 60، 6 ب 60000. مدام. والله ستك ما شتهش. والله معاك، انا معاك. تشوف غاية صاحبي. شو تما اش راهم يقولوا خوتنا؟ اش راهم يقولوا؟ Partage راه قليل و les commentaires راهم حابسين. الورق La marque تاع les bras mixeur، la marque سايونا. هادو الموديل كاع اللي وريناهم اختي كاع la Chine. شاو موديل شباب مليح صادق زعما ما شاء الله، راهم يدو منه واحد يستحفظ عليه. وتبغي des marques originales كاين l'original. هادو جبناهم على حساب القليل ماذا. ايوا على حسابه، وديري حريرتك ويفوت لك رمضان ان شاء الله، وتزيدي عادك تمر العيد وديري صوالحك، ماشي مشكلة كاع. وكل موديل وعلى حساب سومته. صحفيت قدي. ما نقولكش هذا موديل français ولا هادو كاع la Chine. Bon ابراهيم، هادو الصوالح اللي راهم منا خليهم التواله مولات الحيط هذاك اللي يسقى راح نوروه. Autocollant. خلي هذاك pose من تما. صح اخويا. خلي مدام راه كاين سرابيت هنايا 4، عندك سربيته قداه يجوا 4 هكا. خاصني طاجين تاع الطين. طاجين تاع الطين دوك نوريه لك. دوك نروحوا له. شوفي كلش 4 كيما هكا فاميل، راهي بلاصتها. الحاجة قالت لك هدى، قالت لك انا العباسية. مرحبا بناس بالعباس، ربي يحفظكم. 22 قلب ال deux على ال deux تعطيك ال 22. بالعباس نموتوا عليكم ناس بالعباس. روح وهذاك اللي نعرف هذه تسكن هاك. ال serviette هذه شحال درتها تاع قضيان؟ 20000 quatre pièces. 20000 quatre pièces. تموت على هذو الصوالح. شكون اللي يبغي هذو الصوالح؟ شكون؟ كاين ثاني العسالات شابين في ال vert وفي الغوج في رمضان تنجم تحطيها تاع كل يوم في الليل مادام شوية اتاي راكي فاهمه، حرفت يديك راه عسلك راه هنا تياب روحك احسن. 25000 مادام مرحبا بك. راه عندنا ثاني الطابع هذا تاع المقروط. مقروط يقولوا له نيشان عندكم؟ لا قريوش. مقروط هاو شاو. انا عارف انا. كمل لي حمده. راه خويا راه كاين هنا تاع المقروط. المقروط حبسنا عنده نيشان. واه راه داير 20000 20000 مادام الطابع تاعك ويخرج لك الحبة غاية، هذه خرجها لك غاية مديسيني. اش هادو نجيبهم اللي مساكين يخدموا quantité. Bon ابراهيم راهي كاينه ثاني، هذا مازال راه كاين عاود ولا فيراميزير مادام غير هو والسلعه تاع ترك 20000 برك. فكرتني فيراميزير. ثاني الكيسان تاع الباروك تاع ام وليد. تاع ام وليد هادو ابراهيم اللي راهم يعبروا بهم راه كاين مادام ماشي تاع 10000، السلعة تاع مصر 6 ب 30، 6 ب 30 كيس. حاجة شابه. كاين هادو les plateaux صغيرين ديري فيهم شامية في رمضان ولا غير تما مادام عندك كي شبيب الومنيوم ما يتصدالك ما والو. صغير كاع هكا 10000 نجمي ديري هكا شوية تاع بقلاوه على حسابك، شوية شامية. ال moyen كيما هكا 15000 وفيه كبير كاع كيما هكا 20000 والومنيوم ما يتصدى ما والو مادام شباب بزاف. وكاين هذا الموديل كيما هكا 3 pièces ثاني الومنيوم ثاني دايرينه 3 ب 45000، 3 ب 45000 شباب بزاف ثاني الومنيوم ما يتصدق ما والو ثاني بال garantie. هذا ابراهيم كسمو الشامية ديروها. واه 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 دير شامية، دير les plateaux واحد كاع صوالح. ثاني هذا البلاطو حوسوا عليه تاع البيتزا، واحد كومونداني عليه جبتها له ليه على خاطره جبت شوية الحانوت. راه داير ابراهيم 20000 la pièce تاع اللوحة décoration على الطابله يبارك. ما عندنا ما نهضر ال marron attiré. كاين اللي يبغي بلاستيك راه كاين بلاستيك مادام ب les couleurs simple. كاين اللي يبغي simple راه كاين 10000 10000 10000 في القمه غليظة في الشباب. في trois couleurs orange وال vert وال blanc. ما تقولوليش حقرتنا ولا حاجة، الله غالب هذه هي. راه فيه الالوان. ابراهيم راه عاود ولا انا خويا cornet سقسوا عليه بزاف، سقسوا عليه بزاف هذه الخطرة. في الصغير كيما هكا راه داير 10000. شحال فيها من الحبة؟ والله ما على بالي 12 normalement 2 3 4 5 6 7 8 9 10 فيه 10. كاين في الصغير كيما هكا 10000 وعندنا ثاني في الكبير كيما هكا. صح حلي هذا شو واحد قده هذا في الكبير ثاني cornet في الكبير، هذا في الكبير 15000 فيه toujours 10 toujours يا درا ماما cornet تاعك راه هنا. تاع بالعباس قلت لك خاصني طاجين تاع الطين، ديت عليكم واحد خرج يهبل، خاصني واحد كبير وواحد متوسط، انتوما fort، انا العباسية بارك الله فيك، ماشي مشكلة. العباس ربي يحفظك. كثرونا غير les partages و les j'aime و ça y est، هذا مكان. ابراهيم يقول له les barquettes وانا نقول له البابور يهضر الحاج تاع البابوره. راها هنا 105 الحبة ماذا 105. ثاني verre à mesure هذا ثاني تاع 15 راه كاين. كاين هذا الموديل تاع الطابع كانوا يسقسوا عليه تاع القلي، ديري هكا في المقله تاعك، حلوة تاعه شابه بزاف، راه يدير 5000 5000، كانوا بزاف يسقسونا عليه، راه عندنا منه، راه كما قال لك متوفر في محل اخوه بن قاده، راه يدير 5000 5000، هذه الحلوة تاعها شابه بزاف. وكاين هادو كراطات كيما هكا راكليطه يرفدو بيها، يدها كريستال في الشابة، شو كي شابه، راه يدير 10000 10000 برك، 10000. والدوري ماذا الدوري ال doré راهي كاينه ب 35000. 35000 deux pièces راه كاين منها. ثاني ماذا نتبعها لاكا. ابراهيم عندنا غير هذيك سمو المراسه هذيك هاي. مراسه سيليكون راه كاين منها. اليوم نهارهم، اليوم صوالح كاع غادي نوروهم لهم، حانوت complet. ايوا راه يدير 20000 20000 المراسه راه كاين منها. اروح شوف حمده هنايا ال autocollant كان يسقس. شوف هذا تاع القصبة راه كاين ثاني 10000 10000 عاود ولا. راه كاين بزاف صوالح الحلوة حمده. نجم تقول كاين راه كاين صوالح حلوة، جبنا صوالح حلوة. هودها في الارض جيبها مع complet هذيك، روح عندي روح. connexion هنا مليحة عجبتني، روح شو روح واه. هاي السلعة هي اللي تاعك. ها سيليكون نيشان ماذا. les spatules كاين كيما هكا وكاين كيما هكا، 15000 15000. les spatules راهم كاع les couleurs. زيدها هذه و les inox ثاني تخلطي فيه من الغليظ كاع ثاني، راه عاودنا جبنا منه، راه يدير 40 راه كاين منه. les spatules بكاع les couleurs كيما يبغي قلبك مادام. عندنا هذا الموديل ثاني، هذا الموديل ثاني 15000. مليح الخريط تاعك مليح. فيه في ال rose ثاني، ها الخريط تاع المقله ثاني 15000 راه يدير 15000. تقول لك تشكيل حاجة المقله ضاعت لي، انت تخرطي ما خدني بهذا normal. السلام عليكم، ما تزيديش تعاودي تشري. ابراهيم هذا ثاني، هذا ثاني 6 راه كاين 25000 25000 مول تاع ال madeleine. bon خويا راه كاين autocollant كيما هكا 3D هذا الموديل. normalement نجيب double face واش double. شحال فيه من طرف هذا؟ فيه زوج طراف. شو قده؟ هو فيه deux tranches، زوج طراف كبار 3D، واه في 3D. madame deux tranches عندك قداه حبه من راكي تشوفي فيها، وهي حبه الزوجة تاعها، زوج حبات كبار كيما هكا راك normalement بانو باللي كبار. واه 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 الكبير 50000 50000 داير 50000 50. اللي عندها كاش plafond ولا كاش حاجة باغي يدرقها كاش بلاكار. اي وراكم كثرونا غير les partages و les j'aime، وراكم راكم ناقصين شوية اليوم وقيلا رقدوا. bon كاين ثاني هذا السكوتش تاع اللوفي تاع اللي يلزق في الحاشية تاع اللوفي 2 متر normalement راه يدير. لا فيه 3 متر، 3 متر، 3 متر 60000 ماشي 2 متر، 3 متر فيه 3 مترات ب 60000. خليه هنايا مدام ونحسبه لك. même هذيك راهم يستعملوا في الحاشية تاع اللوفي وكش باش ما يدخلكش فيها الوسخ وكش، يعاونك غير تما. عندك هذه عجبتني، عندك شابه بزاف. voilà راه تاع الفرماج تاع الثوم غير تما 5000 برك، 5000 5000. راه كاين بزاف سلعه جديدة رانا جايبينها. لا ما شافوهاش، لا fouet شباب غير تما ظريف. راه داير 15000 ماذا 15000 صحاب ال rose. وكاين ثاني تاع 10000 راه عندنا منه ثاني، كاين موديل تاع 10000. حمد نروحوا لهم صوالحنا جدد. هاك شوف خويا صحة هذه grand modèle تاع fouet في الكبيرة هذه. خلطي مدام خلطيهم عندي انا. ايوا الخلاط، ها الخلاط. يا ضرب في الكبيرة كيما هكا 25000، وعندنا في الصغيرة حمده زيد كمل لي الصغيرة تاع المفتاح اللي حداها. ايوا هذيك شحال هذا الموديل؟ 20000 20000. وفي الكبيرة 25000. كاين هذا الموديل، هذه هنا جاية سيليكون، هذه مليحة ما تصدالها ما والو. وكاين هذا الموديل. كاين هكا بال inox تاني شابه. وكاين هكا مدام 15000. كاين هذا الموديل 15000. هذا راه كاين الجديد. كاين بقوه. رانا هنا ما نحبسوش على جالكم كاع. ايش سقسيتك على الطين؟ طاجين تاع الطين. مدام. سلاوي. هاشا كاين، الله غالب غير طيق عليها اللي نجبدها. ها السلاوي مدام يا درا. كاين في هذا الصغير 80000. 80000 وثقيل. كاين في الشباب تاني كيما هذا اللي سقست عليه. كاين في القصبة كيما هكا. كاين هذا الموديل في القصبة 150000. هذا في الكبير 150000. وعندنا في الصغير 80000. والخبيز اللي سقسيتي عليها راه كاين 40، وكاين الكبير تاعها 45، وكاين هذا الموديل qualité واحدة اخرى هذه شابه هذا في القصبة. même هذا راه بصح هذا جاي ممسوح. هذا دي 60. 60 60000. هذا ديري مطلوع تاعك صوالحك يخرج لك علامة، تعرفي حلو يشرك سكر. هذا هاك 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 لقطات من الحياة، هاك تشوفوا فيها. غادي نجيبها لكم كاع، الصبر مازال. راه كاينه كاع complet تما، القطعة تاعها راه كاينه. سقستني عليه وحده تخدم بيه عجبها والله العظيم. الحبل راه عندنا منه ثاني 700. هذا ثاني فلوبي راه كاين اللي فيه 20 pièces، 20 حبه. ايها l'affaire هنايا، روح تشوف، روح شوف لي هنايا القدرة والطاجين هنا، روح تشوف. تشوف بدالي من تحت واطلع، راه بدالي من تحت واطلع. عندنا القدرة في الشابة. وريها لهم هاك، وريها لهم هاك. يا درا الومنيوم، يا درا راه يبري عندك، راه يقول يا bon ابراهيم. بسم الله. ها عندنا هاكا الصغيرة تاع واحد وحده اللي مهني راسه راهي كاينه. هذه مليحة غير انا وياها. شو لا تاكلوا normal تقدك ابراهيم. الصغيرة راهي دايرة 180 180. 180 الف. 180 الف خويا الله. وراهي كاينه كيما هكا اللي كبيرة عليها شوية. 220 220 mille. انا تاع quatre familles هكا ولا تاع اربعة تاع بني ادم ولا هكا خمسة. السومه هذه كيما اللي رانا نقولوا بها. الارض madame، prix كيما اللي راني نقول لك به هو اللي غادي نخلصوا لك به لك تبربي صاي باش تعرفي السومه الارض ما تكومباري لا هاك لا هاك. ها مرحبا بك 220 mille وتوكلي دارك 220. وراهي كاينه كيما هكا هذه في الكبيرة عليها شوية، هنا نلعب شوية يزيد تولي في 7 في 8. انا تاني نزيد ندخل معاكم. كاين هكا 260. الومنيوم غليظ حاجة شابه qualité تعرفي ماما. لا شابه ما تصدى لها مع غادي يعوج لك غدوه ان شاء الله. الومنيوم غليظ حاجة الله يبارك. هذه دير الشوربة تاعها ولا دير طعام تاعها ولا دير صوالحها بال garantie. تفوري صوالحك déjà الجلبان راه جاي وال four راه جاي، عندك ما تفوري وبال garantie. حاجة متينة 260. 260. يا ضرب روحي عندي هنا، روحي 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 روحي. هذه كبيرة كاع. يا ضرب كبيرة، يا ضرب كبيرة. هاي الخيمة كبيرة. وراكم خيمة كبيرة يا انتم بروحكم خيمة كبيرة. 320. مرحبا بك مدام، خيمة كبيرة 320 الكبيرة كاع. مرحبا بك. كاين كيما هكا الطاجين تاعه تبعه في la gamme الله يبارك. الطاجين فيه من الكبير للصغير، même البلاع تاعه ثاني الومنيوم ما تخافيش عليه، ماشي زاج ولا يتهرس لك ولا garantie في الكازيو. هذا كي نبغي نطلع نديه معاه شباب. ظريف هذا غير تاع طاجين حلو غير تما شوية برقوق ولا ظريف. هذا في الصغير شو نقربوه غاية في الصغير. وعندنا هايلة la gamme تاعها complet من الكبير للصغير. Complet madame. ها يتبان لك la gamme كيما تبغي مدام، نبيعوا لك بالحبه، même القدرة نبيعوا لك بالحبه، ما كاينش مشكل. والطاجين بالحبه كيما يبغي قلبك. دارك لك تب ربي رمضان تصومي بالصحة والهنا مدام. 170000 الصغير. روتش معايا ابراهيم 70 الصغير راه كاين مدام اللي عليه. هذا الزاوج راه داير 100000 100000. هذوك اللي زرطوا ولادهم عقلي معايا مدام، ما تزيدي لا ما تنقصي لا، تهلي غير فيه، زيدي له هذيك الديمين. راه كاين كيما هكا 130 130 mille. انا normalement توكل هذه ربع عباد ولا مليحة ظريف. Normalement توكل ظريف. راه كاين كيما هكا هذا اللي عليه 150 mille 150 زيدها. وراه كاين هكا هذا الكبير كاع فيهم، هذا الكبير تاعهم راه داير 170. قلت لك الصبري على الالومنيوم مدام، نجيب لك ال qualité في دارك في الشباب. مرحبا بك مدام. 170,000 الطاجين، 170,000 الطاجين. نعاودو نقول في les prix. مرحبا بك. زيد شو قلش القليل منا ابراهيم، روح كاين خويا ثاني روح. كيما هكا les casseroles شباب، هذا نوريهم لهم حمده. هادو les casseroles normalement كنت طلعتهم. كاين هكا في ال inox 4 pièces. ما قدنيش الوقت. خوتي رمضان مطرحه مدام عندك كاسرول كي دايرة با كيما با يبغوا با با les couleurs با جبت با لكم. با با با. بال inox لا، فيها لا، اللي لا، لا، doré. لا. نعورك قولها، نعورك قولها، نعورك حنبوك. لا. لا. هاد الخطرة طروشك. نهبلك نمرض كلام من راسك مالكي. كيما هكا ثاني. عندك ال doré. هذا شنو؟ هذا البرونز مدام صحيح تزيد وهذا دوخي. ال doré. وهذا ال doré قلت لك باللي نعورك. عندك 4 pièces. ابراهيم لا لا قدم عندي، يا عوارو يا عوارو ما ينجموش هذه، ما يطيقولهاش هذه، هبال هبال. انا بالربعه 4 pièces. الجديد مرحبا بك. هكا في القرونه. قارعين لل prix، رجعي ال prix راه جايك ارواحي. ثاني هكا ربعه ثاني في القرونه. اروح عندي. زيد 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 هذا زيد زيد الغوش. زيد زيد. عندنا بالغوش ثاني 4 4 pièces. pièces madame. ومتينه مدام. عندك شي ما خادم لك. مينيرفوك في الكوزينة ولا تضربي وحده normal تشق واه فيها même عادي. الثاني هذاك اللي نيرفيك، هذاك اللي راسه كبير، ها راهي هذاك هو. واه. هذه نديها لخويا يا مليح له. كاين كيما هكا 4 pièces ثاني في الغوش وكاين في ال jaune. عندك الصفرة كي دايرة عندك ال jaune كي حبوكم دايرة. هذه السلعة تستاهل partage، لا يحبوك ما نقولش prix حدا تبارطاجو ما نقولش. يا ضرب. بس، هبال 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 هبال. عواري مدام. اي ابراهيم جيبها كوزينتك أنا جيبها لي دوشها لك مع ابراهيم ربي كولر. جيبها لي هنا يا خويا، جيبها لي هذه شوفوها بال ralenti. هاي راه الاولى. هذه شوفوها بال ralenti هذه. هاكي مدام، ها ادواتك مدام، عمري كوزينتك. وراكي مدام. هاكي اللي fruits، هذا اللي fruits يسموه. هاك خويا عمر كوزينتك. با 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 مدام روحي دوري معايا غير هنا دقيقة. يا درا طواوي les هاك couleurs. صوالحك اخي هاك. بركانه ها بركانه كاع les couleurs ها بركة. يا درا قولوا لنا السلعة عجبتكم؟ يا درا يا درا يا درا. هبال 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 هبال. شحال ابراهيم؟ 420 420. 380 380 نبيعوها له. 380 مدام، 380 ال bronze ال doré grenat ال jaune تبغي الغوج 380 380 4 pièces طواوي في ال inox. غدوه ان شاء الله ما تشكيش تجي عندي يقول لي طاوات تصدت لي. سلام ورحمة الله وبركاته. هذا ما نقول لك مدام. اللي كانوا يسقسوا على hachoir rouge وال noir عاودنا جبنا لكم، راه كاين منه، كاين في الاسود وكاين في الاحمر مدام كيما تبغي. كيسموه داك احمر قرميدي. لا لا. والله كناغي. هيا هذا هو. كاين هذا الموديل 230 inox complet، وعندنا هكا في ال rouge plastique كاع كيما هكا 150 الف 150 mille. اللي كانوا يسقسوا على ال rouge وال noir راه متوفر في محل اخوه بن قاده. مرحبا بك مدام. 150 مدام. مرحبا بكم. يتحلك اللحم، يتحلك الحشيش، يتحلك الكوكاو. 230 في ال inox و150 الف في ال plastique. Bon كاين ثاني هذا ال porte-chauffe inox حمده دار 20 mille 40 100. عندنا هكا في ال noir 30 الف 60 100. ابراهيم في نوروها الاسود واه اللي داو هذيك نوروها. la gamme كحلة. راح نوري لك مدام، راح خليها لك في قلبك انا. راهي معيش صاحبي لا شوية Courage. Normal على خاطرهم normal ما نعيوش. يا درا يا درا يا درا الشوب يا درا. قولي لي يلصق فيه علامة. شباب. Bon support هذا دار الكحل شحال دار؟ Support الكحل راه داير ابراهيم 30,000 30 mille. وال inox normal 20 mille. 20 mille. C'est bon. وكاين كيما هكا تاع essuie-tout راه داير 15 mille. هذا الموديل هذا راه الموديل 15 mille. ثاني 20 mille 20,000. جبنا لكم صوالحكم ال argent وال noir اللي تبغيها مدام. كاين اللي كانوا يسقسوني على ال couvert تاع machine à laver حمضه. بصح شحال من كيلو؟ Machine à laver في الكبير هذا 14 كيلو ولا 14 كيلو تنتحل من l'avant تاع طومبور، راه كاين منه وفيه les couleurs. على مسكينه فيه les couleurs. مسكينه واحد المرة دات الجلد راح تخيطه باش ديرها machine à laver. والله ما على بالي. عندنا ثاني اللي فيه les couleurs، فيه شو شاف فيه les couleurs. مدام l'essentiel صحاب 14 كيلو ولا طيقي 13 ولا 12. 14 يركب شوفي 14 13 12. يركب لها. هذا يطيق يركب لك حاجة ودخلها ما كان له، هذا غير كبير. كانوا بزاف يسقسوا عليه couvert. شحال راه داير ابراهيم؟ ما 40 mille، 40,000. هذا في الغليظه، بصح في ال qualité شابه. في الغليظ راه يدير 40,000، 40 mille، ماشي رقيق، ما يتقطع لك ما والو. ماذا bon، كاين ثاني هذا ال peignoir اللي راهم يديروا فيه les shampoings تاعهم، الحبل تاعها وب les couleurs كي داير، راه يدير 10,000 برك. هاولا شو الاستعمال تاعها كي داير، وفيه les couleurs ورينهم فيه، في الازرق، في ال rose، في الموف، في الكروفيت، راه فيه الالوان. مادام يقولوا له ال peignoir، اللي تجي تقول لنا peignoir راه باين. 10,000 يرفد لك صوالحك في الشباب. ابراهيم، والمقله ابراهيم صدق عليك، المقله عاود جبناها، والله هذا وين كملتها، عاود جبناها ب les couleurs madame. شوفوا كيما راكي تشوفي هنايا، راكي تعرفي les prix، تعرفي qualité وتعرفي الكبر. تجي 3 pièces، صغيره، ال moyenne والكبيره، 100 mille madame، 120 mille، 140. السيراميك مرحبا بك، بال grenat، بال rouge، بال marron. وكاين ثاني الطاجين تاعها كيما هكا، 3 pièces. هاك هذا ال couleur ثاني، ها يا في البيج. هذا كاين طاجين 3 pièces تاعه ثاني، عندنا في الصغير، في ال moyen، في الكبير، 160، 180، 200. اللي هضرنا عليه هذا راه عاود دخل. اللي وصيتوا عليهم وكملوا les couleurs وسلعتكم ما لقيتوهاش، راهي كاينه. عاودنا جبنا منه، مرحبا بكم. كاين ثاني المقله تاع les crêpes دخلتنا سيراميكا. شحال دارت هكا؟ كاين كيما هكا في السيراميك دارت 150، 150 الف في الشابه، ما تلصق لك ما والو، 150 mille برك. هذا مكان 150 الف. وسيتكم صحاب هذه المقله، مازال ما تشروها، روحي مدام، 55، 55 الف. تاع تونس هذه. تاع تونس 55 الف. تزوقي التمر تاعك والرمضان راه جاي، نخلي جبتها لك من البسكره وجبتها لك اللي كنت هي يا درا مدام. قال لك يجي فيها التمر علامة هذه. التمر يجيك هنا décoration هبال، حاجة هامة وما شاء الله، ما عندك ما تهضري. شحال دارت هذه؟ 27 mille ابراهيم، 27,000. النخلة راهي 27 mille. 27 mille النخلة مدام. نعطيك exemple هنا، قارعوني غير دقيقة ونجاوب، معليش. متركبه. قارعوني غير دقيقه. support شباب في الشباب. علاه في ميزك، علاه هو يهضر، كاين سلعه اللي هي تهضر، لا غالب، كيما هاني، راك فاهمني، كيما هاني هي تهضر، السلعة هي تهضر، لا غالب، انا ما نهضرش عليها. تركبه حمدا، نوري لهم انا ملهيته. لا. من نوري لهم غير واحد القرعة تاع زيت صغيره. لا لا، ما تهربش ما تهربش. هنايا هاكي ماضا، ما تقولهمش prix دروك، خليه هنا، ما تقولهمش prix دروك. normalement support مرفع تاع اللوح، ترفدي فيه القواطه تاوعك وكلش، جاي en bois مخدوم فيه الشباب. نوريه لكم هكا يبان. هذه السلعة ما تشاوري ما تسقسي ما تشوفي، الرفدي مدام وروحي زوقي في الصاله، في ال chambre، ديري كوزينه تلمي فيه قواطه. يا درا مدام عجبك؟ نجم ديريه عند الباب، تحطي فيه صوالحك عند الدخلة، اي واحد شي يبغي يخدم به، نجم في الدوش، لاخاطش ال dessin اللي فيه ماشي obligé عليك ديرها في بلاصة. هيا les commentaires، les partages، وراكم حبابنا. bon كيما هكا شو كيفاش يجي، نجمي تحطي قواطه تاعك، تتفي فيه القواطه تاعك، يجيك شباب. عندنا هكا في ال support normalement تاع القواطه، وراه عندنا ثاني هذا الموديل. حمدا ركبته، اصبر شوي ركبه نوريكم هذا كيفاش يجي. عجبني اللقطات هذه من الحياة. هذاك طلعها الفوق، ايوا. bon عندنا ال support تاع اللوح كيما هكا وحده، هذا المرفع راه يدير 90,000، 90. وكاين ثاني كيما هذا الموديل ثاني، هذا ال support هكا يرفد لك مدام essuie-tout، يرفد لك papier cuisson. شحال قلت لهم prix هنايا؟ normalement المرفع 90، 90,000. مدام المرفع متوفر في محل اخوه بن قاده ب90,000 ال prix. مرحبا بك. راه كاين ثاني 3 pièces ديرة كيما هكا، تعلقي هنا الومنيوم ولا transparent ولا papier cuisson. عندك تركب لها support تاعه. عين تعمل هذه ولا عيني. يا بن عمي، عندك مدام، عندك ال décoration وال motif. هو يهضر، نجمي تاني papier essuie-tout تاع الماكلة تاني طيقت لزقي. عادي، ماشي problème، وساهل في تعلاقه، هو حاجة الله شابه. يبارك، ما شاء حاجة الله. في الشباب. راه متوفر ب 90000 madame، le même prix في زوج ب 90. support essuie-tout مرحبا 90. بك واللي وتاع الحراوك تاني كيما هكا، اللي يرفد القواطه راه يدير تاني 90000 90. وريهم غير بلاصته، خاش كاين اللي يبغي يعرف بلاصته وين راه. راه كاين الخير، راه كاين منها. الطبسي تاع اللور راه كاين normalement هنا، ونصنعو motif، ياك؟ لوف هذا، من بعد ندي واحد انا مكسرات. لا، شا تدي مغارف. يجي كيما هكا normalement اللوف. شحال دار هكا حمده؟ راه داير 30 30000 madame، quatre pièces تاع اللوف واجدة direct. 30 30000 برك. راه كاين حمده الاخرين ما جبتهمش. ان شاء الله خير. قطاعه اللي ترفد الساندويتش. مازال. جيبهم لي خويا خفيف، معليش. صح، حمبوك جات في قلبي هذا، نوريها لهم. ايوا، كاين اللي راهم كان تاني تاع ال flan تاني شابين كيما هكا، فيهم 3 موديل ولا 4 موديل. هادو غير حطيناهم اليوم، طاروا اليوم direct. شي حاجة شابه، الله يبارك، salade de fruits ولا flan madame. شحال فيهم ال motif؟ يا فيهم درا هذا ال motif. يا درا كي جاي كاع les motifs شابين، ما عندك كيما تهضري هنايا مدام، 26 mille، 26 mille. كاين تاني هذا الموديل، تاني هذا ال motif تاني في الواسع. هاك هاك، شو هذا؟ 26 mille، يا درا، ما شاء الله. هذا بارك شوية الله. واسع مليح، كاين اللي يبغي ياكل flan بزاف على بالك. واه، انا déjà نطلب زوج بالك. هذا تاني فيه الغرفيه واسعه، هذا تاني شباب toujours تاني، هذا تاني 26 mille، 26000، راه كاين منه. تبغي حاجة غير تم، كاين تاني 26 mille، même هذا مدام 26 mille. يا هضره يا هضره يا قولي ما لي. كاينش عمل motif. روحي خيري على راحتك، مرحبا. تاع البيتزا اللي راهم يعجنوا فيها وكاع ابراهيم، كاين اللي يعجن فيها، كاين اللي يبغي يقطع فيها، كل واحد شي يبغي يخدم اي حاجة راهي كاينه 20 mille. 20000 برك. 20000 برك. 20 mille راهي متوفرة في محل اخوه بن قاده. حمد، القرعة تاع زيت زيتون وريتها لهم هاي. مازال مازال صغيره، راهي كاينه قرعه تاع زيت زيتون. فينيغرات تركيا تاع الترك في الشباب. bon، كاين تاني هادي تاع الفينيغرات، نكملو لكم هذا الموديل، وفيه les couleurs، فيه في ال rose، فيه في ال bleu، فيه في الموف. ديري زيت زيتون تاعك، ديري فينيغرات تاعك، راهي دير 20 mille، 20000 برك. وكاين كيما هكا تاني قطعة تاع اللوح، تقطعي صوالحك فوقها، راهي دير 15 mille، 15000. وكاين هذا الموديل تاني كيما هكا، ديري فيه الساندويتش تاعك، تحطيه شو كيما هكا الشباب تاني تعلق وكش، راهي يدير 8000، 8000. ابراهيم. 8000 برك، والقطعه راهي يدير 15 mille. صحاب الطواوي هذوك inox تاع 4 pièces 320 mille، لا كتب ربي ما تقلقوش تاني تدخل. وهذا الموديل ما شاء الله تبارك الله. هذا الموديل 4 pièces normalement راه يدير 380، راهم عارفين déjà les prix تاعه. راهم دايرين la commande. normalement حمده، هذه هي تاع اليوم. مرحبا بكم الى فيديو اخر ان شاء الله، وسمحوا لنا وتصبحوا بخير. مرحبا.